IraqirapCom. تجون تنقذون على عير تقعدون تشوفوهن نفسكم بس جادلكم بيه تتوسلون تروحوا تشتكون على مود اللون. سبحان الله انتبهوا من الفنون وين البعير اللي عمره 30 يقولون طيزك جبير منك حنين. جاعل من عمي فوق راسك بوسطين وذاك اللي يحكي لي بالعجل يابا اسمع العم انت وكل زرابه اليوم اسوي خوات وخرابه وواحد ثاني يقول انت المخدرات وهو واحد طيز من العريبه. اسويكم وبجيكم وحقتك ولا اسويكم لو تموتون ما اقول اساميكم. احنا قلوب العتبي اللي يريد يتحداني، احنا قلوب العتبي اللي يوصل عداني، احنا قلوب العتبي وين اللي يريد يتحداني، احنا قلوب العتبي اللي يوصل عداني. انت ترجع ما حد غير شي بالساعة تصارحون وتتسبون بالتسات تكتبون يا ناس عد كرامة هاي طبيعتهم ما يقدرون كانوا يجون يتوسلونكم براتهم ويطولون سمعت فضيحة تذكرون من كلمات ما راح لكم غير شي بس تكون دسات مدرسه الاتش بي يا حيوانات تبقى فوق راسكم والمعاج هذا الكلام انا اعرف شلون اراويكم الحمامات يجي ويقمز علي ولين غزل اتش بي ينساج وقدرتي عجبك ولا ما عجبك انا لازم اقول عليك اسمع داي كل زين يا الحاقد عليك ولسه بجروبي هم كلهم جهال اكبر واحد بكم ضغطنا على راسه بالبوستال اكبر واحد بكم جاجر وشي انا خدام كلماتكم ما لهم معنى ولا كل دقيقة عبالك واحد بالحضانه ودي وصل كيفي انتم تخلوا فرق راسهم انتم عشان مدمنين حتى الجروب كامل اعتبروا عندنا ميتين تدرون كل زين انتم تحت راس زايدين هذا مو بس كلامي كل الناس شاهدين شاهدين. يلا برا لعبة الكبار بس احب اكون صوتك كلش حنين. احنا قلوب العتبي.